السلام عليكم، toujours مع les commandes تاع العيد. الله يبارك، الصابلي جا بزاف هايل. la recette اللي كنت حطيتها لكم déjà و même la crème au beurre درتها vanille. La recette déjà تانيك في الفيديو تاع الصابلي اللي درتو بزاف هايله. وشنو la poche هديه تاع السيليكون تتجعد، ما ساعدتنيش. هادوك اللي يابسين خير ولا jetables. Voilà، نجوز عليهم كامل، ندير لهم la crème au beurre، ندير كميه مليحه خاطر على بالكم بلي الصابلي يشرب شويه هذيك la crème، ça fait au moins لازم تقعد une couche في الوسط باش ما تروحش. بعد ما ندير لهم كامل نروح نوجد الشوكولا على الحمام المائي. استعملت شوكولا دادا بالحليب وزدت لها الزيت و ال concassé تاع اللوز بالقشره. نحتاجو لوز نرحيوه خشين ونحيولو هذاك الرقيق، نديرو يعني كميه مليحه باش يعني صابلي يجي bien كيما ال Ferrero Rocher. الصابلي كما كنتو تشوفوا جا كامل على حبه، كامل قد قد. الطريقه تاني كوريتها في الفيديو هذاك اللي درته على الصابلي. بالنسبه لطلبيات العيد كالعاده انا ندير كميه تاع الناس اللي طلبوا مني كامل، و bien sûr ليا toujours عندي معاهم هذيك la quantité، وندير حساب الناس هذوك دائما اللي عيطوا لي الدقيقه الاخرانيه ما كومونداوش عليا ويحلوها كيقولوا لي بلي الا كان حاجه واجده، parce que كل واحد وظروفه. كاين بزاف ناس، انا par expérience يعني الناس تقول لك ولا غير كنت في السبيطار ولا غير كان عندي هذاك المشكل ولا غير هكذا والله ما قعدت. Eh ben دائما ندير حسابهم هكذا، هادوك اللي عيطوا لي الاخرين يصيبوا عندي لو كان des box تاع les gâteaux chocolat. انا نكمل كامل نغلقهم ومن بعد نسقم هذيك la crème au beurre باش في الجناب تجيني الحبه سوا سوا. نسقمهم بعد ندخلهم الفريجيدار. ساعات نخليهم في الليل هكاك ونروح نرقد والصباح نطليهم بالشيكولا، وساعات في نفس اليوم باش نخلوهم شويه باش يشدوا هذيك la crème au beurre تشد روحها كي تكونوا تطلو شوكولا هكاك سخونه ما تذوبلكمش، خاطر لو كان تذوب حتفسد لكم في الجناب. شتو كاين وين يجي، كاين اللي كيديروا الصابلي يجيهم في الطراف malgré هكا ينسيستيو عليه يطليوه في الطراف، mais يقعدوا هكايا بلايص ماشي مطليين مليح. غنسيي كامل هكذايا بيدكم ولا بالموس، تعبزوا بشويه باش يخرج لكم في الطراف. نرحي كما قلت لكم هذاك اللوز اللي بالقشره ديالو على خاطر يجي بنين مع الشيكولا. نرحي ونحبس، نرحي ونحبس، ونسيي نطلع هذاك التحتاني للفوق. لا ومن بعد نحيلو هذاك الرقيق، نصيرو نحيلو هذاك الرقيق. وهادي préférence اللي عندها كيما هاد الرحيوه la meilleure méthode تنحي كترحي هكذا كيما رحاته لها وتنحي ديرو في جفنه وتعاودلو تخلطو وتعاودلو، parce que كيما درتلو ما كانش حاب يتخلط، alors نحيتو وخلطتو هكذاك وباش رجعتو باش يترحلكم على حبه. و toujours صيرو نحو هذاك الرقيق اللي من تحت، و jamais ترحيو هكذا على ضربه على نفس، لازم هذيك العفسه تاع ترحو وتحبسو باش تعبزو وتحبسو في n'importe quel robot. باش يعطيكم نتيجة كيما تحبوها نتوما. وانا رحيتو خشين باش يجي باين، على هذيك اللي كنت نواسي غير بالعقل باش ما يغلبنيش ويرقاق لي بزاف. انا شيكولا نزيد لها الزيت في ال paquet. في الزمان هكا تاع البرد يروح لك حتى 6 ملاعق، وفي الصيف 4 ملاعق. شيكولا الخدمة تاعها في الصيف وفي الشتاء على حسب ماني نشوف ماشي كيف كيف. خدمت شحال من خطره هكذا في شحال من موسم ماشي كيف كيف الخدمة ديالها، القوام ديالها كامل يتبدل. صافي la température هي اللي تحكم فيها. Alors في الشتاء ديروا الزيت normal، وفي الصيف حاضروا غير بالعقل. صافي على حسب ما تشوفوها تذوب. التزيين ديالو شريت هادوك les atmosphères تاع اللي مكتوب فيهم Ferrero Rocher. نجيب الالومنيوم وندير هكذا طرف يكون كبير على حسب كي عندي quantité كبيرة وما يخسرش. تقدروا تطووه تنقوه تطووه وتزيدوا ديروا به شحال من خطره، يعني ماشي خسارة. والحبات ترفدوها facilement ما تلصقش كامل. انا كنت نفيلمي الطابله mais دوكا مانيش نفيلميها، mais ça sert à rien شغل من بعد الحبة تلصق وما تجو ترفدوها مع يكون الصابلي هشيش بزاف يروح لكم هذاك ال morceau من تحت ولا. المهم هكذا خير، الالومنيوم ما يلصقش كامل. Déjà remarquez برك كيما يقولوا les salles chocolatières كامل يخدموا يغلفوا الشوكولا ديالهم اللي تكون fondue بزاف يغلفوها بالالومنيوم. نشد بالفرشيطه ما ساعدتنيش هي، لو كان هادوك les spatules هادوك اللي متقوبين. بعد ما نشفوا لي هذا الصف نزيد نجيب صف واحد اخر باش نطليه. كما كنتو تشوفوا تجي بزاف لامعة تقولي مازال ما نشفتش، وهي راهي ناشفة très très bien. شوفوا راني نحيها facilement، ما كان لهمام يعني ما دارتليش هذوك الزوائد بزاف. En plus même دير شوية شوكولا ما تجينينيش. من الاحسن الصابلي ديالكم من الثلاجة ما تجبدوش هكذا على خطره. انا من بعدك عاودت رجعته خاطر المارغرين ما فيهاش الروح، صافي تمتم هذيك la crème وقت عاود تنطلق كيما في الحالة الاولانية ديالها. انا زدت درت un autre bol تاع شوكولا يسخن، و toujours عندكم زوج كاسرونات، وحده كل اللي راكو حاطين فوقها وحده راهي تغلي فوق النار، غير تبرد الاولانية اللي راكو حاطينها قدامكم بدلوا هذاك الطبسي تاعكم نحوه ديروه فوق ال deuxième. كيكون عندكم تانيك هكذا بزاف، وحده راهي تذوب وحده راهي دايبه تخدموا بها toujours باش ما تتعطلوش، باش هكذا بزاف ناس شيكولا جوغ تعيا منها. انا impossible نطلي زعما 100 اليوم و100 غدوه، impossible، لازم على خطره نغسل هذوك الماعن تاع الشيكولا نتهنى منهم، parce que كيما على بالكم الشيكولا دير بزاف الشغل والماعن. اكبر نزيد نخدم un autre bol باش نكمل الشوكولا ديالي. ربعة ملاعق ونشوف اذا تحتمت نزيد على حسب ما نشوفها. لازم نخلط bien حتى نشوف ما يبان لي والو، كلش راهو متجانس في بعضه، ما كاش des traits تاع الزيت ما كاش. وبنفس الطريقة نكمل كيما في الاول حتى هكذايا، حتى نكمل كامل الكمية ديالي. الا شفتوها بردت شوية، عفوا، انا نزيد الزيت على خاطر نشوف فيها بلي مازالها ثقيلة. المهم اذا شفتوا الشيكولا ديالكم بردت، عاودوا تجيبوا الكاسرونه اللي راهي فيها الماء يغلي باش toujours ما تبردلكمش. الا شفتوها يعني ناقصه تاني كيف اللوز، انا درت اللوز، يعني هذا شيء اختياري، كل واحد يعرف طلبياته واش عنده. المهم اللي تحب دير كاوكاو، انا اللوز يجيني normal سوا سوا، même le prix يعني ماشي بزاف، mais انا على بالي بلي هذاك هو راني خارجه فيه. المهم هكذا بهذا الشكل. انا هذه الكمية كامل وشدات لي 4 مارغرين تاع لابال وزوج باكيات تاع سكر glace في هذه لل sablé، و20 حبه تاع البيض، la vanille، وتقريبا واحد لتر تاع الزيت هكذاك بالك قل. قلت لكم كنت قلت لكم باللي صابلي تاع الكيله، كيله تاع مارغرين لابال، وكيله تاع السكر ناعم، نص كيله تاع البيض، ونص كيله تاع الزيت، وطمو بالفارينه. و5 باكيات تاع الفارينه تاع الكيلو، وكمية مليحة تاع la vanille في la crème au beurre و même في الصابلي، اختارها راهو باش كيما يقولوا باش نحسوا ال goût تاع بلي vanille. وشوكولا واحد 8 تاع دادا، شوكولا دادا بالحليب. واللوز قلت لكم حوالي 1 كيلوغرام، هذاك ال sachet فيه كيلو درتو كامل، قعد منه غير هذاك الرطب، الرطب ماشي بزاف. انا حبيت يعني شوفوا ال concassé يكون باين، يكون يعني انا درت حاجة اللي انا تعجبني، ما يهمنيش شغل شحال حنبيعها ولا الناس كيفاش ولا. انا درت حاجة، انا ال goût تاع اللوز يعجبني مع الشيكولا، يفكرني في هذيك ماروخه تاع بكري، و même la crème نحبها كتبقى تكون مليحة باش ما يجيني.